Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم زيتي مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك. القناه ديالي عماد زنيتي لتعلم اللغه الفرنسيه. القناه اللي الهدف ديالها الرئيسي هو تلقيك دروس بواحد لا فاصون ولا بواحد لا ميثود اللي هي سامبل و افيكاس، غادي تعطيك نتيجه ان شاء الله على المدى المتوسط والمدى القريب والمدى البعيد ان شاء الله باذن الله. ما عليك غير تركز، تقيد كاع الدروس، تفرج في كاع لي فيديو حيت مهمين بزاف، ولما لا تبارطاجيهم مع لا فامي ديالك لي زامي ديالك وفي لونطوراج ديالك، هكا ان شاء الله باش كلشي يستافد ويفوت هذيك العقبه ديال تعلم اللغه الفرنسيه. بزاف منكم عندهم اهداف، عندهم طموح انهم يتعلموا اللغه الفرنسيه. هادشي علاش نتايا ولا انت تتفرجوا في هاد لا فيديو. هادشي علاش انا قررت اليوم نوريكم واحد لا ميثودولوجي ولا نوريكم واحد البروغرام اللي غادي تقدروا تخدموا عليه. فهمتوا؟ غادي نوريك ان شاء الله باذن الله واحد الطريقه ولا شنو خصك دير اكزاكتومون باش تتعلم لا لونغ فرونسيز بواحد بحال تنقولوا بواحد الاسلوب اللي هو صحيح 100%. اولا خصنا قبل ما نبغيو نتعلموا شي حاجه ماشي غير بالضروره اللغه الفرنسيه، خصنا نعرفوا الهدف الرئيسي من تعلم تلك اللغه ولا من تعلم تلك اللغه. مثلا كاين اللي باغي يتعلم على حسب القرايه، كاين اللي باغي يتعلم على حسب الخدمه، وكاين اللي باغي يتعلمها باغ اكزومبل على حسب الهجره. الوغ كاينين بزاف ديال الاسباب، ولكن الهدف واحد الا وهو تعلم اللغه الفرنسيه. هادشي علاش غادي نخدموا بروغرام واحد يكون السبب اللي بغى يكون باغي يتعلم بها. غير حاولوا نعطيكم السر، تحلوا معكم قيدوا هاد الحوايج وخدموا عليهم. جو سوي سور اي سيرتان انك غادي تشد لا لونغ فرونسيز في واحد لا بيريود اللي هي قصيره. حاول غير تكونسونطرا معايا. الوغ كيف قلنا كاين الهدف الرئيسي هو خصنا نتعلموا لا لونغ فرونسيز. باش نتعلموها غادي ان شاء الله نقسموا التعلم ديالنا جوج ديال الحوايج، غادي يكون تيوري غادي يكون براتيك. غادي يكون بحال تنقولوا جزء تجريبي ولا شفوي وجزء تطبيقي. فهمتوني ولا فهمتوش؟ يعني حاول تركزوا نعطيكم السر. الجزء الاول هكا نقسموا السبوره على جوج وفهموني شنو غادي ندير اكزاكتومون. فهمتوا؟ انا قسمت السبوره على جوج. هنا مثلا غادي يكون الجزء الشفوي ولا التيوري، فهمتوا؟ هنا غادي يكون الجزء التطبيقي ولا البراتيك. فاش غادي نهضروا على هنايا شنو غادي تتعلم، غادي نوريك اكزاكتومون شنو غادي تتعلم. فهمتي؟ يكون النيفو ديالك كيف ما بغى يكون. ها شنو غادي تتعلم بالاساس اللي غادي يقدروا يفيدوك، اللي غادي يقدروا يزيدوك لقدام في تعلم اللغه الفرنسيه بكل بساطه ان شاء الله باذن الله. اول حاجه غادي نولي خصنا نعرفوها هي كيف ما بغى يكون النيفو ديالك. واخا يلاه عندك ديجا واحد النيفو، تبع هذا البروغرام ما فيها باس انك تتبعه. اول حاجه خصك تعرف لي زالفابي، لي زالفابي. لي زالفابي فاش تعرفهم، فاش تعرف لي زالفابي تتعرف معاهم فويال اي كونسون. تتعرف لي فويال وتتعرف لي كونسون. فهمتوا؟ باش تتعرف لي زالفابي تتعرف لي فويال اي لي كونسون، تتعرف الحروف المتحركه والحروف الساكنه. علاش؟ حيت غادي يفيدوك هذوك من بعد في حوايج اخرين. فهمتيني ولا فهمتيش؟ ابخي تتعرف لي برونون. لي برونون اللي هما الضمائر. تتعرف ماشي بالضروره تعرف كل شيء، ولكن تتعرف الماكسيموم بوسيبل. سير تعلم الماكسيموم بوسيبل ديال الضمائر، الماكسيموم بوسيبل. كاين لي برونون بيرسونيل، كاين لي برونون ديمونستراتيف، كاين لي برونون ريفليشي، كاين لي برونون بوسيسيف، كاينين بزاف ديال لي برونون. كاين لي برونون ايكغيك، كاين لي برونون اون، كاينين بزاف. المهم تتعلم اللي بغيتي انت. هادو كلهم عندي في لاشين تقريبا، حاولوا تعلموهم. كاين لي برونون. من بعد تتعرف لي نون. تتعرف لي نون اللي هما الاسماء. فهمتوا؟ من بعد فاش تعرف تتعلم لي نون تمشي تتعلم لي زادجيكتيف. تتعلم لي زادجيكتيف اللي هما الصفات. طبيعة الحال ما تتعلمش كلشي، انا تنقول لك غير ما قل ودا شنو خصك تتعلم. فهمتي؟ تتعلم لي زادجيكتيف، تتولي تتعرف كيلكو زادجيكتيف، تتولي تتعرف كيلكو نون، تتولي تتعرف كيلكو برونون. فهمتوا ولا فهمتوش؟ اونسويت تتعرف لي زادفيرب. لي زادفيرب هما الاحوال ولا الظروف. تعرفوا زمان، تعرفوا مكان وداكشي. فهمتوا؟ هما الظروف. فوالا. تتعرف عاوتاني شنو تتعرف مثلا لي بريبوزيسيون. بريبوزيسيون هما حروف الجر. فوالا. تتعرف هاد الحوايج هادو، تتعرف هادو، تتولي تتعرفهم، تتميتريزيهم، تتعرف شنو هما لي بريبوزيسيون. مثلا كاين كاين بور، كاين افيك، كاين شي اكسيتيرا. تتعرف لي زادفيرب كاين رابيدمون، كاين لو دومون، كاين بزاف. ابخي لي زادجيكتيف كاين بو، كاين بال، كاين ميشون، كاين انتيليجون، كاين بزاف. لي نون بروبر، لي نون كومان تولي تتعرفهم. لي برونون كيف قلنا، لي برونون ريفليشي، لي برونون بيرسونيل سوجي، لي برونون ديمونستراتيف، لي برونون بوسيسيف. كاينين بزاف ديال لي برونون.
تتولي تتعرفهم. لي زالفابي تتعرف فيهم لي فويال اي لي كونسون مزيان لحد الان. عرفتي هادشي ما عندي ما يتسال. دابا غادي دوز للبراتيك. دابا هادشي عرفتيه، هادشي غير حيت فاش تتعرفو ما تكتبش به، ما تدير به حتى شي حاجه. انا نوريك واش غادي دير. غادي تمشي تتعلم لا كونجيغيزون، تتعلم لا كونجيغيزون ديال اش لا كونجيغيزون، تتعلم لا كونجيغيزون، تضبط لا كونجيغيزون ماشي تتعلمها، تتعلم البروميي جروب الدوزيام جروب التروازيام جروب. فاش تتعلموا تتعلموا في 4 الازمنه الرئيسيه. انت باغي غير ديباني راسك وتتعلم دغيا تتعلم في 4 الازمنه الرئيسيه. شنو هما؟ غتعلمهم في البريزون، في البريزون غادي تتعلمهم في الفيتور، غادي تتعلمهم في الباسي كومبوزي، وغادي تتعلمهم في لامبارفي. هادشي اللي غادي تتعلم دابا. غتعلم في البريزون، في الباسي كومبوزي، في الفيتور وفي لامبارفي. ما تعلمش لي مود كله، ما تعلمش شي جوج ديال لي مود بارك عليك. فهمتوا ولا فهمتوش؟ ما تعلمش كاع لي مود. الوغ مزيان فاش تتعلم هنايا تعلمتي هاد الحوايج وتعلمتي دابا لا كونجيغيزون ديال البروميي جروب دوزيام جروب. البروميي جروب والدوزيام جروب ساهلين، تتعرف غير فير تتولي تطبق على كلشي. تروازيام جروب كاينين دي كا بارتيكولير تتولي تحفظ على حسب التيرمينيزون تا هو ديالو. واخا هو في التروازيام جروب كلهم ولكن تتولي تتقسمهم. هادشي كله شارحو في لاشين. دخلوا البلاي ليست غادي تلقاو فيها كلشي، فيها هاد الدروس ديال القواعد، فيها الدروس ديال لا كونجيغيزون، فيها ديال التواصل، فيها كلشي. من بعد شنو تدير؟ من بعد تتولي دابا انت ملي تعلمتي هادشي وتعلمتي هادشي شنو تتمشي تدير؟ تبع ما يرادك السر. شنو تتمشي تدير؟ تتحاول تربط هادشي فيما بينه. باش تربط هادشي انت خصك تعلم لي فراس. دابا في لا فراس كاينين لي فراس سامبل اي لي فراس كومبلكس، فهمتوا ولا كومبوزي تنقولوا لها. فراس سامبل هي الجمله البسيطه، تعلم انت غير جمله بسيطه. فاش تتعلم هذيك الجمله بسيطه تتكون في الاساس تتكون سوجي فيها فيرب ديزولي فيرب وفيها كومبليمون. الوغ بارفي مزيان. فيها سوجي. السوجي الدراري راه هو هذا، يا اما برونون يا اما نون. هذا تنعتبر هذا هو اللي تنخدموا به السوجي. فهمتوا؟ ها انت كنتي ديجا ضبطتيه. الوغ غادي تحطو هنا. ها انت غادي تحطو هنا. جاك لو فيرب ها انت تعلمتيه هنا مزيان. كاين ولا ما كايناش؟ انت تعلمتي تكونجيغي. شنو بقى لك؟ بقى لك الكومبليمون. الكومبليمون منين غادي تجيبو؟ غادي تجيبو ابارتير من الفوكابولير اللي غادي تتعلم. كيفاش غادي دير تتعلم؟ غادي دير شاك جور غادي تتعلم 5 ديال لي زيكسبريسيون جداد. شاك جور شنو؟ 5 ديال لي زيكسبريسيون جداد. انا عطيك لا فاصون ولا لا ميثود كيفاش دير تحفظ. تبع معايا تنحاول نزرب باش ما يجيش لا فيديو طويل. كيفاش غادي دير تتعلم 5 ديال المصطلحات في النهار؟ حيت ما خصكش تعلم عشوائي تبدا غير اللي رشقات اللي غادي تتعلمها. لا، غادي تبدا باغ اكزومبل كل نهار تتاخذ مثلا بلاصه محدده في المجتمع اللي تنعيشوا فيه ولا في الكون اللي تنعيشوا فيه وتحفظ 5 ديال المصطلحات فيه. مثلا نبداو بالمنزل. هذا النهار الاول غادي تحفظ 5 ديال الكلمات كاينين في المنزل. لا غدا 5 ديال الكلمات كاينين في الزنقه. بعدو 5 الكلمات كاينين في الاداره. بعدو 5 الكلمات كاينين في سميتو في سونتر كوميرسيال. من بعدو 5 ديال الكلمات كاينين مثلا في المقاطعه. من بعدو 5 الكلمات كاينين في المدرسه. من بعدو 5 الكلمات كاينين مثلا في السوبر مارشي. من بعدو 5 ديال الكلمات باغ اكزومبل كاينين في ليكول. فهمتوا؟ كاينين بزاف. هكا تبدا تتعلم. فاش تسالي هذوك اللي تيطيحوا لك في بالك تدور عاوتاني 5 الكلمات تتعاود ب5 تيجي الشهر تلقى راسك حافظ 150 كلمه. فهمتوا؟ تيجي شهر تلقى راسك حافظ 150 كلمه. في 6 شهور راك تحفظ تقريبا واحد 800 كلمه. في عام تحفظ تقريبا 1600 كلمه بواحد لا ميثود اللي هي ساهله ماشي هي صعيبه. هذاك شنو الدور ديال الكومبليمون؟ هو اللي تيكمل لي الجمله باش تيكمل لي المعنى ديال الجمله. الوغ انت هادو ضبطتيهم غير قواعد. هذه تتولي تزيدها. وشنو تزيد عليها بريبوزيسيون قبل منها وتتحطها ولا تزيد عليها لي كونيكتور لوجيك. هادو كلهم دروس كاينين. الوغ انت باغي تتعلم لا لونغ فرونسيز ضروري خصك تضبط هادو. ضروري خصك تضبط هادو في الاساس وتضبط لا كونجيغيزون باش تولي تحطهم. شنو تبقى لك غير كلمات. حيت كاينين الناس شنو تيمشيو يديروا بعض الاشخاص شنو تيمشي يحفظ جمل ولا كلمات وتيبغي يكومونيكي. ما غاديش يكومونيكي. ها حدك حداش. انت لا تعلمتي كلمه حدك وهادو منين تجيبهم؟ انت ما ضابطهمش. ما يمكنش. راه بالعقل ما يمكنش. حاولوا نعطيكم السر تقيدوا هادشي وتبعوا هاد لي زانفورماسيون اللي تنقول لكم وتبعوا هاد لي كونساي. حيت هاد لي كونساي جو سوي سور اي سيرتان انه غادي يفيدوكم وغادي توليو كابابل ان شاء الله انكم تكومونيكيو انكم تريديجيو تو سامبلومون واحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس. ديما لا سامبليسيتي هي كلشي. سامبليسيتي البساطه هي كلشي. ما تعقدوش الامور. ما كايناش شي اللي هي صعيبه. يكفي انك تضبط هذا الشيء. هادو بالنسبه لواحد باغي غير يديباني راسو. اما الناس اللي باغيين يتعمقوا كاين حوايج اخرين خصهم يضبطوهم. فهمتوا؟ دابا تنهضر مع الناس اللي باغيين يديباني راسهم مستوى مبتدئ ومستوى متوسط. اما نيفو افونسي حوايج اخرين تيتعلم تيكون ديجا ضابط هاد الحوايج.
الوغ هنا تتعلم لا كونجيغيزون في هاد الحوايج اللي قلنا، تتحط السوجي هو هذا ولا هذا تتحط في بلاصه السوجي، لو فيرب ها انت تعلمتي، تزيد كومبليمون كلمه ولا جوج كلمات وتعطي لها فراز بمعنى، وتتولي ساهل انك تكومونيكي، ساهل انك تريديجي بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل وافيكاس. كان معكم مازال زينتي، الامل نلقى بكم فيديوهات جايه، تنقول لكم السلام عليكم.